السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير دو سيمستر 3. دونك في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نبداو دي زيكزيرسيس ديال ليكونومي مونيتير. دونك غيكونوا بليزيور اكزيرسيس متتابعين. دونك غنبداو بالابيزود الاول ديال تي دي. دونك غنخدمو exercice numéro 1. هو هاد l'exercice هذا concerne les agrégats monétaires, les agrégats de monnaie. Donc voici l'exercice. Donc soit les données suivantes extraits des statistiques monétaires au Maroc. Oui, maintenant on a les encours monétaires en millions et les actifs monétaires, les encours monétaires. Donc on a un certificat de dépôt à vie au prix de BAM, compte à terme et bon de caisse au prix des banques, en caisse des banques, dépôt à vie au prix des trésors, compte d'épargne au prix des banques, titre au PCVM monétaire, valeur donnée en pension, dépôt en devise, où chaque encours aura les valeurs d'hier août 2018 ou août 2019. Donc des dépôts à vie au prix des banques, valeur d'hier août 2018 ou valeur d'hier août 2019. Billets et monnaie en circulation, on a les valeurs d'hier, dépôt à terme au prix de trésor. Et enfin, emprunt contracté par les banques au prix des sociétés de financement. Donc, le valeur d'hier août 2018 ou le valeur d'hier août 2019. Donc, le travail à faire, on a deux questions. Première question, calculer les agrégats qui suivent. C'est pour les agrégats. Donc, on précise la signification. La monnaie fiduciaire, la monnaie scripturale, M1, M2 ناقص M1, M2, M3 ناقص M2, M3 ناقص M1 et M1. نحسبهم في la fin ديال août 2018 وفي la fin ديال août 2019. Question رقم 2, calculer l'évolution des agrégats monétaires significatifs en valeur et pourcentage sur la période considérée. Donc la variation en valeur et la variation en pourcentage. Donc, et enfin, après question, commenter les résultats obtenus et déduire les préférences des agents non financiers résidents. Donc, بالنسبة للسؤال الأول والسؤال الثاني هنجمعهم في طابلو واحد. دونك هذا كيمثل السؤال الأول كيستيون 1 وهذا كيمثل كيستيون 2. دونك ها هو الطابلو هكا كنديرو actifs monétaires en millions de dirhams, il y a les encours monétaires. Donc, la valeur d'hialhom août 2018, août 2019, la variation en valeur, la variation en pourcentage. Donc, ديما باش كنبداو اول حاجه كنبداو بها، حيت دابا هاد لي دوني اللي عطاونا هنا راه مرتبينش. دونك خصنا نحاول نرتبوهم. اول اغريغا كنحسب هو لا موني فيديسير. دونك لا موني فيديسير هي اللي كتحسب. شنو كتساوي لا موني فيديسير؟ لا موني فيديسير كتساوي بيي اي موني en circulation mis en circulation دونك هادي اول حاجه كنكتب بيي اي موني en circulation كنزيد ليها كنقسم لها عفوا بيي اي موني en circulation كنقسم لها لي زونكيس دي بنك. هذا كيتنقص لي زونكيس دي بنك كيتنقصو. دونك هادشي كيعطينا لا موني فيديسير كيساوي موني فيديسير هي ام اف. دونك باش نحسبو لا موني فيديسير كنسدو البيي اي موني مي اون سيركيلاسيون كنقسموهم لي زونكيس دي بون. المهم بالنسبه لي بيي اي بنك اون سير اي بيي اي موني اون سيركيلاسيون هما عطاهم لينا هما الفالور ديال اوت والفالور ديال اوت 2019 والفالور ديال اوت 2018 والفالور ديال اوت 2019. دونك اوت 2018 255,440. لا فالور ديال اوت
2019 هي 263972. داكوغ. بالنسبة لا فالور هادي كيفاش غنحسبها؟ كنشد لا فالور هاكا كتحسب هادي، كتشد لا فالور ديال اوت 2019 ناقص لا فالور ديال اوت 2018، يعني 266972 ناقص هادي، دونك عطاتيني 14532. بالنسبة للبورسونتاج، البورسونتاج كيفاش كيتحسب؟ فارياسيون ديال البورسونتاج كنشدو فارياسيون اون فالور كنقسموها على الفالور ديال 2018 بوغ شاك إليمون. دونك غنشدو 14532 غنقسمو على 255440 ونضربو في 100، نضربو في 100 عطاتينا 5.68%. دونك بالنسبة لي بيي إيموني مي اون سيركيلاسيون بين أوت 2018 و أوت 2019 زاد ب 5.68%. دونك دابا نكتبو لي زونكيس دي بونك. لي زونكيس دي بونك هما لا فالور ديال أوت 2018 و لا فالور ديال أوت 2019، كل وحدة نكتبها بلاصتها. دونك نبدا بلا فالور ديال أوت 2018 17080، ديال أوت 2019 15499. دونك الفارياسيون اون فالور لا ميم شوز، ديما كنشدو الجديد ناقص القديم. دونك 15069 ناقص 17080 عطاتيني موان 1581. بوغ لا فارياسيون اون فالور غنشدو لا فارياسيون بورسونتاج، شدو لا فارياسيون اون فالور كنقسمها على لا فالور ديال 2018. دونك نضرب في 100 عطاتيني ناقص 1.25 نقصات. دونك لا موني فيديسير هو الفرق ديال هادو، بي ايموني مي اون سيركيلاسيون ناقص لي زونكيس دو بونك كنقصو هادو كيتنقصو. دونك هذا ناقص هذا عطاتينا 238360. دونك ديال 2019 هذا ناقص هذا عطاتينا 254473. دونك بالنسبة لا فارياسيون ديما فارياسيون ديال الفارياسيون لا فالور 2019 ناقص لا فالور 2018، هادي ناقص هادي باش نزيد غتخرج لنا 16112. بالنسبة للفارياسيون اون بورسونتاج لا ميم شوز، كنجبدو لا فارياسيون اون فالور كنقسم على لا فالور ديال 2018. دونك 16112 مقسوم على 238360 كنضرب في 100 تخرج ليا 6.75. دونك دابا حسبت لا موني فيديسير. دونك دابا ابخي شنو كنحسبو لا موني سكريبتورال. دونك لا موني سكريبتورال شنو هو؟ هي لا موني فيديسير كنزيدوها لي ديبو افي. لي ديبو افي، لي ديبو افي عندي 3 ديال دابا ديال التريزور وديال لي بونك، بثلاثة هم غنجمعهم. دونك dépôt à vie au prix de vente, dépôt à vie au prix de banque, dépôt à vie au prix des trésors. Donc كنشدو لا موني فيديسير كنزيدو هاد لي ديبو افي باش يعطيني لا موني سكريبتور كيساوي موني هادو كنجمعوهم كنشدو موني فيديسير كنزيدو لهادشي. دونك كنكتب لي فالور ديال الموني ديال ديبو افي ديال شاك ديال إليمون نعطيهم ليا. نبدا بلابا 3106 2018 و 2019 5409. Donc la variation en valeur toujours la valeur de 2019 ناقص la valeur de 2018. Donc تعطينا 2300
وثلاثة. بالنسبة للفالور اون بورسونتاج ديما كنشدو لا فالور لا فارياسيون اون فالور مقسوم على لا فالور 2018 وكنضرب في 100. دونك 2303 مقسوم على 3106 عطاتينا زادت تقريبا 74.14%. ديبو افي ديال لي بنك هما 535,363 ديال 2018 و 557,252 ديال 2019. نكتبهم. Donc la variation, toujours la valeur 2019 ناقص la valeur 2018. Donc عطينا 21,000. La variation en pourcentage كنشدو la variation en valeur كنقسمو على la valeur ديال 2018 وكنضرب في 100 نفس الحلقة كنخدمو بها ديما. دونك على القابض زادت لينا ب 4,08. Dépôt avis au prix de trésor. Vraiment, la valeur 2018, la valeur de 2019. Donc c'est bon. Donc la variation, elle dit moins elle dit. وبالنسبة للفارياسيون اون بورسونتاج كنشدو لا فارياسيون اون فالور كنقسم على لا فالور ديال 2018 وكنضرب في 100 خرج ليا 28. دونك لا موني سكريبتيرال هي لا موني فيديسيير زائد لي ديبو افي، يعني هادشي هذا زائد هادشي. دونك غتخرج ليا 596,867. Pour 2018 pour 2019 la même chose تنجبدو هادشي. دونك هدا زائد هدا زائد هدا زائد هدا دونك 625 318. Pour la variation en valeur toujours la valeur ديال 2019 ناقص la valeur ديال 2018. دونك 28,751. Donc la variation en pourcentage la valeur variation en valeur مقسوم على la valeur ديال 2018 وكنضربو في 100. دونك هادي مقسوم على هادي وكنضربو في 100 غتخرج لنا 4,85. دونك ملي كنحسب لا موني سكريبتيرال كنجي كنحسب ام واحد، حيت ام واحد هي لا موني فيديسيير زائد لا موني سكريبتيرال. موني فيديسيير زائد لا دونك هي هادي شنو كتساوي؟ هي موني فيديسيير كتساوي موني فيديسيير زائد موني سكريبتيرال كنجمعوهم باش يعطونا ام واحد. دونك موني فيديسيير زائد موني سكريبتيرال هادي زائد هادي. عطاتينا 834,727. Donc la même chose pour 2019 موني فيديسيير زائد موني سكريبتيرال تعطينا 761. La variation en valeur ديما la valeur 2019 ناقص la valeur 2018 دونك تعطينا 45,063. La variation en pourcentage la variation en valeur مقسوم la valeur 2018 وكنضرب في 100 تعطينا 5,39. نكملو الطابلو. دونك دابا هاد ام واحد كنزيدوها كنزيدوها كونت ديبارن au prix des banques.
واحد هكا كنديرو باش يعطينا ام جوج. خصنا ام جوج. شنو هي ام جوج؟ هو هاد ام واحد زائد هاد الكونت ديبارن. هكا كنحسبو ام جوج. ام واحد زائد، حيت هاد لي زاكاكاتو موني سون اون بواط، يعني واحد كيدخل في واحد. كونت ديبارن نجبدوه من لي زانفورماسيون اللي عطاونا. كونت ديبارن هو هذا، ماشي كونت اترم، كونت ديبارن. دونك هو فالور ديال 2018 الفالور ديال 2019. دونك سبون دونك كتبناهم. ثلاثة وستين ألف وسبعمية واثنين وخمسين. لا فارياسيون توجور 2019 موان 2018. دونك 6103. لا فارياسيون أو بورسونتاج دونك 6103 كنقسمو على 150694 وكنضرب في 100 تعطيني 3.87. دونك ام جوج لا موني ام واحد كنزيدوها كونت ديبارن تجمعوهم. دونك عطيني هنا هادي زائد هادي 992,376 بور 2018. بور 2019 هادي زائد هادي تعطينا 1,043,543. لا فارياسيون هدا موان هدا دونك عطينا 51,165. فارياسيون أو بورسونتاج هدا مقسوم على هدا وكنضربو في 100 تعطينا 5.15%. من بعد كنحسبو ام جوج ناقص ام واحد. ام جوج ناقص ام واحد. دونك ام جوج ناقص ام واحد اللي هي اش تيتسمى ايبارن افي. راه ام جوج ناقص ام واحد راه نفس هو الكون ديبارن، يعني نفس هاد لي فالور غيبقاو. دونك راه كونت ايبارن هو نفسو ام جوج ناقص ام واحد، غير عاود تكتبتها وصافي. إذا مطلوب لي في السؤال حسبو، طلب لي في السؤال نحسب هادي ام جوج ناقص ام واحد. دونك من بعد شنو كنديرو؟ من بعد دابا غنزيدو هادشي كلشي، غنزيدو داكشي اللي بقى باش نحسبو ام تروا. ام تروا شنو هي؟ ام تروا هي ام جوج، هادي ام جوج كنزيدو ليها اش؟ كنزيدو ليها لي زيليمون الاخرين اللي بقاو. دوك لي زيليمون الاخرين اللي بقاو عندنا هادو مدخلناش. الكونت à terme هو الأول d'être au PCVM monétaire, dépôt en devise, valeur donnée en pension, certificat du dépôt. On a aussi dépôt à terme auprès du trésor et emprunt contracté par les banques auprès des sociétés de financement. هادو كلهم نكتبوهم، كل واحد نكتب ليه الفالور ديال 2018 ولا الفالور ديال 2019 ونكتب ليه البورسونتاج. دونك نبداو بالاول كونت à terme dépôt de caisse auprès des banques. هذا la valeur de 2018 la valeur de 2019. variation هادي تخرج لنا ناقص 151. دونك لا فارياسيون او بورسونتاج هادي نقسم على هادي ونضرب في 100 ناقص 0.07. من بعد تيتر او بي سي في ام
مونيتير. المهم ماشي مشكل الترتيب ديالهم، طبقو اللي بغيتو. بو سي في ام مونيتير ها هو فالور ديال 2018 لا فالور ديال 2019 مكتوبة. هذا ناقص هذا لا فارياسيون، خرجنا ناقص 2567 والبورسونتاج دونك هذا مقسوم على هذا وكنضربو في 100 ناقص 4.94 ينقص من بعد ديبو دوفيز لا ميم شوز هو ديبو اون دوفيز لا فالور ديال 2018 لا فالور ديال 2019 دونك عندنا 41135 و 44114 دونك لا فارياسيون هذا مع هذا دونك عندنا ناقص 2567 عفوا عاود ديال كتبت دونك تزادت غتكون عندنا 2979 حيت هادي دونك البورسونتاج هذا مقسوم هذا مضروب في 100 7.24 من بعد فالور دوني اون بونسيون فالور دوني اون بونسيون دونك فالور دوني اون بونسيون هما فالور 2018 فالور 2019 الفارياسيون هذا مع هذا تخرجنا ناقص 4000 ناقص 33 36 من بعد سيرتيفيكا دو ديبو هما فالور 2018 فالور 2019 لا فارياسيون هادي مع هادي البورسونتاج هذا مقسوم على هذا نضرب في 100 من بعد pour interne au prix des trésors هذا valeur 2018 valeur 2019 variation هذا مع هذا دونك بورسونتاج هذا مقسوم على هذا مضروب في 100 من بعد آخر حاجة بقات لينا دونك بقى لينا غير هذا صافي كتبوه تا هو
emprunts contractés par les banques auprès des sociétés financières. Donc, la valeur ديال 2018, la valeur ديال 2019. variation نديرو هذا variation en pourcentage هذا مقسوم على هذا مضروب في 100 28 50 دونك ابخي نحسبو ام 3 ام 3 شنو هو نشدو ام جوج ماشي هذا ام جوج هاد ام جوج كنزيدو ليه هادو كلهم شي كلشي دابا اللي عندي هنا كنزيد ليه ام جوج دونك نشد ام جوج هادي وهذا ونزيد ليه هاد لي بالو ماشي ام جوج ناقص ام واحد ام جوج دونك عطينا هنا 1,292,222 هنا 1,349,310 الفالور الفارياسيون او فالور هذا من هذا 50 86 البورسونتاج هذا مقسوم هذا وكنضربو في 100 4.41 بقى لينا جوج ديال لي زيليمون باقي محسبناهمش لي هما ام 3 ناقص ام جوج لي كيمثل إبارن تاعهم بقى لينا ام 3 ناقص ام واحد لي كيمثل إبارن توتال دونك نشدو غير ام 3 ناقص ام جوج هنا ام 3 ناقص ام واحد هي ام 3 هادو لي فالور ديالها و ام جوج هي هادي نشدو ام 3 ناقص ام جوج يعني نشدو 1,292,222 بالنسبة ل 2018 ناقص هاد الفالور باش تعطينا 293,846 لا ميم شوز بور 2019 ام 3 هي ناقص ام جوج هادي ناقص باش تعطينا 305,767 الفالور الفارياسيون ديال الفالور هادي هو هذا عطينا 5,921 البورسونتاج هذا مقسوم على هذا مضروب في 100 فاصلة 97 بالنسبة ل ام 3 ناقص ام واحد غنشدو ام 3 هاد الفالور نقصوها من ام واحد هي ام واحد هي هادي 2018 و 2019 دونك عطاتينا في 157,000 هنا فالور الفارياسيون فالور هو هذا 12,023 والبورسونتاج هذا مقسوم على نضرب في 100 دونك راه جاوبنا على لي كيسيون كلشي كيسيون واحد و جوج دونك جيسبر انكم استفدتوا. au revoir حتى الفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.